الحباب، اول حاجة السلام عليكم. عمكم الحاج واش راح يدير اليوم؟ راح يحط في المدفع ويدفع. شوفوا يا جماعه، اليوم l'anniversaire تاع Jetour خويا T2 و T1. خويا اللي ما داش اليوم يباتيلو. عندي deux modèles، عندي T1 و T2. السومه طايحة من ال cinquième خويا العزيز، وعندي les couleurs. شوفوا يا جماعه، اللي ما داش اليوم يباتيلو. عندي سلعه الله يبارك مجموله مقفولة و carte grise صافية خويا، تجي تباري وتروح تروح. شوفوا ال T1 عندي فيه deux couleurs. شوفوا ربي يبارك، هذا ينسيك في هذا. شوفوا T2، هذا 2025 zéro compteur خويا، salon Hermès. هذا مبلع ب les options خويا العزيز. هذا واش راح نقول لك، ندير لك سومه في الاحلام. اللي ما قدرش على G-Class يشري T2 وخلاص خويا العزيز. وعندي هذا 2026، هذا موتور 2 لتر 254 حصان. شوفوا السلعة خويا، 2026 السلعة هذه خويا العزيز. قال عمي الحاج السومه تاعو قداه خويا؟ باه نفهمكم، هذا الموديل كان عندي في 2025، mais هذا زايد عليه بزوز حوايج. دوك نعطيك les détails ونعطيك ال prix خويا كي تجي طول شاري باذن الله. شوفوا الصالون، شوفوا ال salon Hermès d'origine خويا العزيز، فيه sky lounge، فيه ال volant multifonction، فيه DVD côté passager، فيه 7 modes خويا. شوفوا ربي يبارك، chargeur téléphone، فيه double siège électrique، فيه la sono خويا العزيز، فيه كاميرا كي ترقد تقول لك نوض. شوفوا ربي يبارك، السومه تاعو تعجبكم ياسر خاوتي. حتى les DVD في les repose-têtes فيه خويا. ها شوفوا sky lounge تاعو كيفاه. وفيه ثاني coussin VIP خويا من هنا côté passager. ها هاي فيه دير حمدي من هنا، تشوف VIP تاعو، فيه جونتا Defender، فيه الفاليزه، فيه السلوم، فيه ال boule d'attelage، فيه cage roue de secours. شوفوا ربي يبارك، هذه سلعه عف تتباع خويا العزيز. هاي ال coussin VIP، هاو DVD côté passager. خاوتي السلعة اللي كانت عندي في 2025 ما فيهاش DVD côté passager وما فيهاش tatouage اللي في ال capot هذا، وفيها calandre Defender، وفيها cage moteur خويا العزيز. قال عمي الحاج قدا كنت مداير لها في 2025 السلعة اللي كيما هكا كنت مداير لها 13 و 65 2025، وقال عمي الحاج 2026 normalement يزاد على 2025. شريه تصوير 2026 راهي غالية على 2025 خويا. انا نحسب لكم هذا 2026 نحسب لكم ب 13 و 60. normalement بين 2025 و 2026 علاقة تلقى 100 زايدة. خطراكش dédouanement تاع 2026 و 2025 مش كيف كيف، و transport تاع 2026 و 2025 مش كيف كيف. بصح mais عمكم الحاجة تعرفوا يشري بالجملة يبيع بالهمله خويا. هذا 2 لتر 254 حصان 2026 13 و 65، وفيه quatre-quatre خويا العزيز. هذا في حتى صابوات خويا في l'orangé. ها هذه زايدة 20 مليون اللي ما فيهش. وفيه park assist، ها فيه park assist خويا، فيه l'obstacle. شوفوا السلعة ربي يبارك خاوتي. حتى l'antibrouillard. ها قال عمي الحاج الصافي بقداه خويا الصافي؟ هذا سومه ولا في الاحلام او يشبه هذا. فيه جونطا تاع Defender، فيه cage capot، فيه ال projecteur، فيه ال porte-bagages خويا العزيز. هذا زايد على ذاك. قال عمي الحاج السومه قداه خويا؟ 995. فيه ال boule d'attelage المليحه في ال nouveau، فيه cage de secours، فيه ال piquet هذا، وفيه les cages les stops هذو. ها راك تشوف فيهم. هذا ثاني salon Hermès خويا العزيز. هذا salon Hermès في القارص وهذا في التشينه، اما مش كيف كيف. ها هذا في التشينه خويا العزيز. هذا دار 995. فيه sky lounge ثاني، فيه كاميرا اللي تنوض، فيه chargeur sans fil، فيه زوز، فيه ال vitesse cristal، وفيه coussin VIP. شوفوا ربي يبارك، sièges électriques فيه des côtés، فيه sono. خويا، سلعه اف تتباع هذه، ربي يبارك. فيه الفاليجه السلوم 995، 2025، zéro compteur. خويا، ارواح بسامينه، تجي تباري وتروح تروح. فيه ال kit ثاني هنا خاوتي في البيبان. ها هذه سلعه خير من دراما، jante Defender، فيه l'obstacle، ربي يبارك، سلعه خير من دراهم اخويا العزيز، 995. خويا، هذا نقول لك عندي زوج حبات منه خويا. خويا، اللي ما ديتش منه تراطي خويا العزيز من هذا المنبر. سلعه بدراهمك وما كانش، مقفول ب les options. هذا موتور تاعو 1.5، 184 حصان. خويا، لا ساعدك واحد من هذا دير وجه تبارد، راك ما قيش تلقاه خويا العزيز بالسوم هذه. قال عمي الحاج تي هذا اللي ماشي 4000 قداه؟ خويا، هذا كان عندي zéro او جبتو retour. خويا العزيز، السومه تاعو ندير لك les promotions. خويا، السومه تاعو قداه؟ دايرنا promotion 818. خويا، هذا ال prix تاعو راهو promotion 818. قال عمي الحاج اللي قلنا فيه خلينا نجيو نديوه. خويا، الموتور تاعو 1.5، 184 حصان. شوفوا، نحسبوا لكم 805، هذا من الاخر خلاص 805. حل عندي من داخل تشوف، ربي يبارك، من نهارك على مدار. خوتي، كي تشوفوا قدامك ليس الخبر كالمعاينه، حاجة اللي خير من دراهمها. فيه toit ouvrant panoramique خويا العزيز، ها فيه sièges électriques، فيه ال volant multifonction، فيه DVD 15 pouces، فيه cockpit، فيه éclairage d'ambiance خويا العزيز، فيه حتى ال mode éclairage d'ambiance في النهار برك. شوف ال toit، ربي يبارك. خويا، 805 سوم جيتور داشينك، تقريب سوم جيتور داشينك، حتى ال frein à main قفله. خويا، sièges électriques فيه des côtés من هيه، شوف، sièges chauffants، فيه كلش، حتى ديسا تاعو بلا رماس. خويا العزيز، ها 805 خويا العزيز، فيه فاليزه، فيه سلوم يبان رونج، ربي يبارك. شوفوا، ربي يبارك. وعندي ال couleur هذا zéro compteur خويا، carte grise، ارواح تباري وتروح تروح. خويا العزيز، هذا كيما هذا مبدلين غير في les couleurs. قال عمي الحاج zéro قدا السومه تاعو؟ قدا ندير له فيه؟ 855. خويا، نحسب لكم 830، هذا 830 اللي داب صحته. وي شيدنا لكم promotion في خاطر les amis تاعي، اللي داب صحته 830. خويا العزيز، السومه هذه ما تلقاهاش خويا، روح دور على روحك. carte grise صافيه، من نهارك تباري باسمك، 2025، zéro compteur. هادو 2025 في زوز، وهذا T2 kit ارماس خويا من الداخل، 2025، zéro compteur، carte grise صافيه. وال 2 لتر هذاك 254 حصان الاول، هذا 2 لتر 2026. هذا فيهم ثاني toit خويا، فيهم les projecteurs في ثلاثه. ها ال toit مغطيه porte-bagages، ها استنى نعتو لكم في هذا. ها toit panoramique خويا ouvrant، ها قزاز كامل، ها ال projecteur. الحباب، زيد نعاود لكم: 13 و 65، 2026، 2 لتر، هذا جيب بلا l'essence بال délit، وهذا صافي 1.5، 184 حصان، 995. مرحبا بكم والدار داركم.